هذا واحد ال message لدوك الشركات اللي كيديروا السيما وكيديروا الكابس، عندها كيديروا في الخنشه 40 كيلو. واش من نيتكم زعما؟ واش باقي بنادم؟ واش باقي هذيك الصحة اللي بغات تهز لك مازال 40 كيلو؟ هادشي راه خصكم تنقصوه، ديروا فيه غير 20 كيلو الخنشه، ديروا فيها الله يرحم لكم الوالدين 25 كيلو. كنجيبوا الخدام كي هو هاد اللي داير كيسلك، وانت كتعطيه 40 كيلو، كي غادي يدير يزاد 40 كيلو؟ انت راه بغيت تفرق عليه الجناب ديالو. عباد الله، خنشه فيها 40 كيلو، اللهم ان هذا الا بغى يطلع مع الدروج، ها هو الا جايب هو يدير البرويط، ولا بغى يطلع مع الدروج يجي حتى هو البرويط. وك وك عباد الله، نقصوا لينا هاد الشيء هذا. راه مثلا بنادم راه مثلا هذيك الصحة ديال 40 كيلو 50 كيلو، دابا دير غير 25 كيلو، ها العار يوصلها لك. راه الخنشه ولينا كنقسموها من الوسط. يلا زيد يا انت هاز الخنشه، راه بنقسموا ليه حنا هاد الخنشه دابا ونقسموها ليه من الوسط. ها انت ها نقول ليه على ربي قسمها من الوسط باش تقد تهزها. ها انت قعدها قعدها، هزها هكا، قعد هزها. ها انت ها الله، واش هذا عباد الله اللي يجي ديال 40 كيلو بغا يهزو لك 40 كيلو؟ احنا ولينا كنقسمو دروك الخنشه باش هو يترخرخ. راه ما بقاوش الخدامة اللي كيهزو 40 50 كيلو 60 كيلو وقنطار، راه ولاو دابا الخدامة راه ما يهز حتى 10 كيلو.